بسم الله الرحمن الرحيم. للأسف بيجيني واحد طفل مغفل لا يعرف يكتب إملاء، يجيب أحاديث ويقول الله سبحانه وتعالى قال، وهذا المستوى أهل النقاش اللي يبغوني أفتح لهم التعليقات، وغيرهم اللي هم أدهى وأعظم. خلينا نسمع هذا ونشوف. هذا كفر. علي آية، علي يمشي الكون براية، علي دولة، الله الله، علي ثاية، علي آية، علي يمشي الكون براية، علي دولة، علي أولى، علي عمري يقصره يطوله، علي ثاية، علي آية. الله يقصر عمرك إن شاء الله، يقصفك إلك قصاف، لكن الشر مو عليك، الشر على يلهطوا.